السلام عليكم مشاهدينا، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا واحد الوصفه اللي هي من الاعشاب الطبيعيه اللي هي موجوده عند العطار وكتكون موجوده حتى في المنزل، اللي هي كتطلق البرد اللي كيستعملوها الكبار والصغار. بالمكونات ديالها اللي هما موجودين الحمد لله، وفي اي بلاصه مشيتو راه اي عطار تلقايهم عنده، يعني راه موجودين. كيكونوا اغلبيه كيكونوا في المنزل، اللي هي كتكون من زريعه الكتان النافع، زريعه البصله، السانوج، الخزامه، ورقه سيدنا موسى، حب الهيل، القرنفل، نجمه الباديان، عرق السوس، والعسيله من طبيعه الحال. اللي كنشدو كاع هاد المكونات كلهما، كناخدو معلقه من زريعه البصله، معلقه من السانوج، معلقه من زريعه الكتان، معلقه من النافع، ومعلقه من الخزامه، وناخدو وريقه ولا جوج ديال ورقه سيدنا موسى، 3 نجيمات ديال الباديان، وبحال هاد القدر هذا ديال عرق السوس، 7 الحبات ديال حب الهيل، 7 الحبات ديال القرنفل. وكنشدوهم كنطحنوهم وكنغربلوهم وكنخلطوهم بالعسيله. ملي كيطحنوا راهم تيوليو بحال هكا، كيف ما شفتوا بحال هكا. كناخدو زريعه البصله كيف شفتوا راه بحال السانوج، اللي هي الحبه السوداء، هذه زريعه البصله، وهذا السانوج ديال المغرب، الحبه السوداء ديال المغرب. وكيف شفتوا هاد الاعشاب هما كلهما كنطحنوهم كيوليو بحال هكا. فاش كيطحنوا وكنغربلوهم راهم تيوليو هكا. كنديروا عليهم العسيله، ومن طبيعه الحال يكون عسل حر، العسيله بحال هكا. كنخلطوهم وكتبقاي تعطي منهم للوليد ولا الشخص الكبير ولا الصغير. كنعطيوه معلقه في الصباح هكا قبل الفطور منين تيفيق، الا كان فيه البرد ولا صدرو عامر بالكحبه ولا مناخرو كيسيلو ولا هذا، كنعطيوه. راه ما تخافيش على الوليدات، كتعطيهم من هذه راه ما تخافي حتى من شي حاجه. كتعطيه معلقه هكا في الصباح، ولا كاع مزير بالكحبه وهذا كتعطيه معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه. ما تخافي حتى من شي حاجه، زوينين وصحيين. وراه ان شاء الله هذه انا مجرباها نيت على الوليدات الصغار، على حفايدي، ومجرباها على الكبار على الصغار، راه بخير. كتزيدي شويه العسل باش تكون كلها كاع الا كانت شويه باش تهز لك دغيا. وراها تسديها تبقاي تطحني غير بالقياس، القياس اللي غيدي لك سيمانه ولا هذا كطحني القياس. ما تكثريش زعما باش يبقى واحد المده طويله، حيت زريعه الكتان ما كتبغيش تبقى بزاف. نديرو ليه هكا، ولا سميتو انا كندير عسيله شويه باش يترخف ليا كله. خاصو يكون بحال هكا، وكنغطيو عليه ونحطوه في الثلاجه. وكنبقاو كل صباح كنعطيو للوليد الا صدرو مزير بالبرد ولا سميتو، راه بخير، راه كلشي ما تبقى فيه حتى حاجه. كيف شفتي هادو كلهم اعشاب مزيانه، يعني حتى شي حاجه ما هي بحال زريعه الكتان راه مزيانه، زريعه البصله مزيانه، السانوج، كلهم هادو اعشاب زوينين. هذا عرق السوس راه زوين للبرد، وحتى البنه ديالهم راه كيبغيوها الدراري، يعني راه مزيانه وصحيه. وكنتمنى تجربوها، وان شاء الله يجيب الله الشفاء كلشي باذن الله، وبصحه وراحه. تبارك الله عليكم.